السلام عليكم، هذيك معكم كما قلت لكم في la page، الفيديو جاية ولي هذه راح تكون سقسيني جاوب. قبل ما نبدا نقول لكم سمحوا لي parce que ما نقدرش نجاوب على كاع les questions parce que وصلوني plus de 200. نبداو. نبداو ب la question la plus posée، واش معناتها l'ami؟ Tout simplement l'ami هي صديقي بالفرونسي. كي تروح طواليت واش دير؟ كيما كاع الناس connecté. la couleur تاع بيجامتك؟ Bleu nuit. برتقال ولا تشينا؟ Bleu nuit. اذا كاش نهار شفت زوج يضربوا وانت تاكل في البيتزا في الطريق، تركب في ال car ولا تخلي مول الحانوت يستنى فيك ترجع له الكريدي باش تطلع السطاد تشوف الجزائر تيليميناو بعد Coupe d'Afrique اللي داروها في اسبانيا في 84 كي ربحت الالمان؟ Bleu nuit. شحال تلبس؟ 42. Casque ولا écouteurs؟ Casque. شحال عندك ما حففتش؟ عجبك الحال هكذا؟ تعصرتم un professionnel. الفلفل على حار. Ta réaction كي توصل لك la page 1 مليون؟ مازال ما ماتش. Tu m'aimes؟ كيفاه ترقد في الشتا؟ كي تنوض من الرقاد واش دير؟ Est-ce que تقدر دير deux vidéos par mois؟ Non. En couple؟ Oui. هل انت حامل؟ وحشي. كان يعطيك زوج ملاير واش دير؟ ندير yes. في رايك كيفاه مات ابا لهب؟ برفات به الناقة ولا تيريو عليه ال signal؟ Arrête la drogue. شكون هو le big boss؟ Bien sûr انت هو. سبحان الله. كيفاه كانت حياتك قبل ما تولي دير les vidéos؟ OK. كي تدخل طواليت وتفردي ما تيساره وتلقى الماء ما كانش واش دير؟ وحشي. انا بحاجة اليك يا وحشي. بان لي تحب الروك وال métal، اما bande favorite تاعك؟ Oui. شحال كان في عمرك كي قلت على 4 سنين نولي في؟ Est-ce que تقدر ترسمني؟ D'accord. Voilà. شكون اللي يعاونك في الفيديو؟ Bon كاين في المونتاج انا، كاين ثاني في ال tournage انت، كاين ثاني انت دير réalisation، بزاف بزاف. Les prochains projets, ben c'est ta chanson préférée. برا يوتيوب. Déjà la photo تاعك مقلبه. كيفاه جاتك l'idée تاع l'ami؟ بعد الخطرة كنت نمشي انا وصاحبي، بعد قلت له، بعد قال لي l'ami. ملي حلبتو في l'ami صار يدود لنا الحالة هنا. هاي.